الموضوع ديالنا اليوم هو كيفاش نشوفوا ان هذه المنتوجات اللي قدامنا الان كيفاش يمكن تلعب واحد الدور كبير باش اننا نبعدوا من مجموعه ديال واحد المشاكل الصحيه. حيت في الجانب الغذائي كاين جوج ديال الطرقان، ما كاينش 14، كاين جوج. يا اما تتاخذ الاغذيه ولا المكونات الغذائيه اللي تلعب دور في الوقايه وتتبعد بينك وبين هذيك المشاكل، يا اما تاخذ امور اللي تتقربك لهذيك المشاكل وتطيح في مشكل من بعد. والمشاكل اللي اصبحنا تنشوفوا الان المشاكل الصحيه الناتجه واللي عندها علاقه ببعض المكونات الغذائيه مشاكل كثيره، وغادي نطرقوا لبعض منها اليوم. واليوم اللي غادي نشوفوا اللي غادي نعطيكم انا هو امور اللي هي عمليه، دي شوز براتيك، داكور، اللي بغا من بعد نهضروا في لي ديتاي في التفاصيل يجي عندي مرحبا بيه نهضروا في لي ديتاي في التفاصيل. ولكن اليوم باش نجاوبوا على الجميع، لان كاين ناس اللي ما عندهمش ما كانوش مثلا سيونتيفيك ولا شي حاجه، كاين شي حوايج اللي ما غاديش يفهموها. فالهدف ديالنا اليوم هو نعطيو بعض النقط العمليه تكون ريزومي، يعني ملخصه وتكون تطبيقيه. هادشي اللي غادي نشوفوا اليوم فيما يخص لي برودوي اللي عندنا وفيما يخص بعض المشاكل ديال الصحه ديالنا. بطبيعه الحال غنبداو باول شي واحد تيشوف فينا اليوم عويناتو تبارك الله، لا ميكروب غير هذا لا ما يمشيش لروسيا انا مزاوي كاع كاع جلسنا نجيبوها لك هنا ما تمشيش معانا الله يرحم خويا. الوغ اليوم غادي نبداو بلو برودوي اللي ربما الكل تيهضر عليه، الكل تيتكلم عليه، الكل باغي يعرف عليه الى اخره، لو باك ديتوكس. الوغ كيف ما السميه ديالو تتعني سي ديتوكس، داكور، سيتاجير تنقية الجسم. خاصنا نعرفوا واحد المسألة، أن عملية تنقية الجسم تدار بربعة ديال الأمور. وهاد لا ديتوكس اللي تنهضروا عليها أو تنقية الجسم رانا خصنا نديروها ديما، ماشي جات ترشق لي أنا مرة في العام عاد تنوض ندير الديتوكس. علاش خصني نديرها ديما؟ حيت أنا ديما تندخل الجسم ديالي أمور اللي هي غير صحية، راه تنشموا الهواء المسخ كل نهار، تناكلوا أغذية غير صحية كل نهار أو لا بزاف د المرات. فهاد الديتوكس أو تنقية الجسم قبل ما نهضر على المكونات اللي كاينين فيه، تنقية الجسم تدار طريق بربعة ديال الطرق. الطريقة الأولى هي التنفس، تنفسوا. الطريقة الثانية العرق ديالنا، وملي تنهضروا على العرق تنهضروا على الماء. الطريقة الثالثة أعزكم الله عن طريق الفضلات ديالنا اللي تنخرجوا فيها السموم اللي ما خصهاش تبقى. والطريقة الرابعة أعزكم الله عن طريق التبول ديالنا اللي هو كذلك عبارة عن ماء زائد سموم. وبالتالي فتيخصني باش ندير العملية ديال الديتوكس تيخصني نجيب المكونات الغذائية اللي غتخليني نلعب هذا الدور هذا، اللي غتخليني نحقق هذه الأهداف هذه. الأولى اللي قلنا التنفس، تيخصني نتنفس مزيان، مرة نمشي لبلاصة اللي فيها هواء نقي. الثانية اللي هي العرق، وبالتالي باش نعرف اشنو خاصني ندير، خاصني ندير لاكتيفيتي فيزيك. هذه النقطة اللي بغيت نأكد عليها، وغنأكد عليها بجوج ديال الحوايج. باش ندير لاكتيفيتي فيزيك، لأن الناس اللي تتعطيهم هذا الباك ديتوكس ربما تيقدر يشري ويقول لك أنا نتبعو ونديرو غير تجبد ليه الحركة، بحال جبتي لي سيبتو، ما تيبقاش قادر يزيد معك في هذا. علاش؟ لأن تيقول لك ما عنديش الوقت، دائما تنلوحوا الصبا على الاخر، هذه طبيعه الانسان. تيقول لك ما عنديش الوقت. الوغ باش نديروا الحركه هي باش نفهموا، راه ماشي ضروري خصني نمشي للعصار، وماشي ضروري خصني ندير كلها سكيتمون. راه نقدر 30 دقيقه في النهار نديرها في بيتي غادي جاي، نقدر نديرها في الدروج، نقدر نديرها في ان كلوار، ولكن ضروري تيخصني ندير على الاقل 30 دقيقه في النهار. علاش؟ باش نحقق الهدف الثاني ديال الديتوكس اللي هو عن طريق العرق. هذه النقطة الأولى في لاكتيفيتي فيزيك. النقطة الثانية في لاكتيفيتي فيزيك شنو هي؟ هي أنني خصني نعرق. دونك كاين الناس اللي في هذه الحالة هذه شنو تيديروا؟ تيلبسوا هذوك الحوايج ديال الميكا وتتلقاه لابس بزاف
وتقول لك عرقت مزيان، ولكن اشنو درتي؟ راه حيدتي غير الماء، لان في هذه الحاله اشنو الاب؟ رفع من درجه حراره الجسم، ولا العرق تيخرج بحال دابا درنا الشوفاج ولا العرق يخرج، يعني يخرج ماء، ما خرجش عباره عن طاقه. هذا خاص باش نكون تندير الحركه. الناس اللي باغيين يديروا الديتوكس وباغيين يديروا الحركه تيخصهم يديروها باقل عدد ممكن ديال الحوايج. تفهمي؟ باش الارتفاع في درجه حراره الجسم يكون عن طريق الحركه ماشي عن طريق الحراره. مفهوم؟ دونك الا بغينا ندخلوا لي برودوي باش نشوفوا علاقتهم مع هذوك جوج النقط اللي بقاونا الاخرين اللي هما ازاله السموم بطريقه مباشره عن طريق كيف ما قلنا البول ديالنا وعن طريق الفضلات. اشنو تلقى؟ تلقى البيض الصفر اللي تتعرفوه كلكم اللي معروف عند كلشي اللي هو لا باز. الوغ لافونتاج ديالو اشنو هو؟ لو بوان بوزيتيف ديالو اشنو هو؟ ان فيه اكثر من 200 ولا 300 مكون غذائي، على راسهم بزاف ديال مضادات الاكسده. هاد مضادات الاكسده غادي نهضر عليها بزاف اليوم، وداكشي علاش غنبغي نسطر عليها دابا باش ما نعاودوش نرجعوا لها. اشنو تتعني هاد مضادات الاكسده؟ يعني انها تتشد الخلايا اللي عندي في الجسم ديالي اللي هي ما مزياناش، وتتشد الخلايا الجسم الاخرى وتتمنعها من التاكسد. هذه مضاد للاكسده. هاد مضادات الاكسده بحالاش باش ما تخلعكمش، حيت كاينه السميات تيخلعوا، بحال فيتامين سي. فيتامين سي هي مضاده للاكسده. هاد مضاد الاكسده تيخلي ان هذاك المنتوج تيكون عنده بزاف ديال الادوار. داكشي علاش الا دخلتو للانترنت مثلا ودرتو لو رول دو لا فيتامين سي ولا دور الفيتامين سي ما تعطيكش واحد، تعطيك بزاف توت اون ليست. علاش؟ لان مثلا مضادات الاكسده تقي من الشيخوخه المبكره. مثلا ملي تنهضروا على الشيخوخه المبكره راه داخليا وخارجيا في الشعر ديالنا، في الجلد ديالنا، في الحركه ديالنا الى اخره. وبالتالي فملي تناخذ لا بول اللي غنيه بمضادات الاكسده اللي فيها بزاف ديال الفيتامينات وبزاف ديال الاملاح المعدنيه تتساعدني باش نخلص السموم ونخرجهم على برا من الجسم ديالي. بالتالي فهذا مكون، وانا بالنسبه لي انا شخصيا هذا المنتوج اللي خصو يبقى يتشرب كل نهار، سواء في الوقيته ديال الديتوكس سواء خارج الوقيته ديال الديتوكس، لان تنجيب لان مركز بواحد المكونات غذائيه اللي تيخليوني نبدا اليوم ديالي في احسن الظروف. من بعد شنو عندنا جوج ديال المكونين رئيسيين اللي تنحبهم انا بزاف، وهما اللي شدوني النهار الاول في الحقيقه في لي برودوي ديال الفواكه: البروبيوتيك والفيلسوفيليز. وغادي نهضر عليهم مزيان. تنعرفوا بان في الجسم ديالنا عندنا ملايير ديال البكتيريا، ماشي الملايين، الملايير. وهاد البكتيريا تدير بزاف ديال الادوار داخل الجسم ديالنا. وهادشي اللي غنقول دابا بغيتكم تركزوا عليه مزيان، هاد الجمله اللي غنقول دابا. الان علماء التغذيه وصلوا تيقول لك بان الموت تيبدا من الامعاء. الموت ديالنا تيبدا من الامعاء. علاش؟ حنا بالدارجه ديالنا اش نقولوا؟ من باب الدار تعرف مول الدار. الا داخل باب الدار مغبره مسخه مصديه مرونه وتيبان لك داخل اش داير. هذاك هو الجسم ديالنا. فاول لقاء اللي تيكون ما بين الجسم وما بين المكونات الغذائيه، ماشي الاغذيه، المكونات الغذائيه، حيت الجسم ديالنا ما تعرفش البطاطا وخيزو وقرعه ومطيشه وبصله وفلفله، لا ما تعرفش هادشي. الجسم شنو تعرف؟ بروتينات، سكريات، دهنيات، فيتامين سي، فيتامين دي، فيتامين او، الى اخره. هادشي اللي تعرف الجسم. فاول لقاء ما بين هذه المكونات والجسم ديالنا يتم عبر الامعاء، حيت في المعده اشنو تيكون؟ تتكون باقا الماكله مقاده وتتبقى المعده تتهضم. وهنا غير بين قوسين نعطيكم هذه غراتوي،
هذه ما داخلاش اليوم اونطوان خصني نشوف مع هذه غنبدا دابا. ردوا البال بين النصائح اللي تعطيهم. انا نقول لكم واحد الحاجه والله قسم زعما تنهضر معكم راه كيكون عندكم لافونس تتسبقوا والله الا نهضر معكم من قلبي. ملي تكونوا تهضروا مع الناس فيما يخص هاد المنتوجات تكون تعطيو هاد النصائح نويو النيه ديال البوزيتيف ديال نصحوا شرا ولا ما شراش ربح معاه واحد جوج ولا ثلاثه الحسنات. الوغ المعدات ديالنا لان الاغلبيه ديال هاد المكونات هادو اللي تناخذو تيدوزو عن طريق الجهاز الهضمي ديالنا. حاجه وحده اللي خصنا نفهمو ان المعده ديالنا ما مديوراش باش تمضغ، حيت الاغلبيه شتي ديالها حدو تيمضغ المضغه لهاد الجهه باقي ما تسرطاش تدخل الاخرى لهاد الجهه والثالثه الوسط ما غاتمضغش هذيك غتهبط ديريكت وتنهبطو. يعني كاين اللي يقدر ياكل الساندويتش في 2 دقائق، كاين اللي يقدر ياكل الطاجين في 10 دقائق. الوغ من بين المشاكل وبين الاسباب ديال المشاكل الجهاز الهضمي هي هذه المساله ديال عدم المضغ، حيت الاغلبيه ديالنا تنصرتو بلا ما نمضغو وتنوصلوا ل 40 عام واش تنوليو نقولوا العدس تضرني، المسمن تيضرني، الحرشه تضرني، الكسكسو تيضرني. علاش ما ضركش ملي كانت عندك 10 سنين و15 عام و 20 عام؟ العدس اللي كنتي تاكل هذه 20 عام هي العدس اللي تاكل دابا. دونك ماشي هي اللي ضراتك، سيكو الجهاز الهضمي ديالك قتلتيه بعدم المضغ وبالتالي ما بقاش قادر انه يهضم مزيان. فالنصائح اللي تنصحكم انكم تعطيو للناس ملي تعطيهم ياخذوا هذه المنتوجات المضيق يمضغوا مزيان، لان خاص الماكله تهبط للمعده ممضوغه. بطبيعه الحال ما غنوريكمش كيفاش نمضغوا، هذه راكم عارفينها تبارك الله عليكم، راكم عارفين هذه النقطه. الوغ قلت بان اول لقاء تيتم ما بين المكونات الغذائيه والجسم ديالنا تيكون على مستوى الامعاء. المشكل اللي عندنا الان، المشكل الكبير اللي كاين، والله يرحم لكم الوالدين اللي حاولوا تفهموا تبعوا لي الاشياء هذه مهمه اللي غنقول دابا. اللي بغى ينعس راه ينعس ماشي مشكل، ولكن دابا مهمه بزاف حيت هذه السر ديال البال. المشكل اللي عندنا دابا هو على مستوى الامعاء. الامعاء عندنا مخربقين مرونين بداك الشيء اللي كنا تناكلو قبل وداك الشيء اللي تناكلو دابا والستريس اللي عايشين فيه والتلوث والكارو الى اخره. فردوا معايا البال ان الان الاستهلاك ديالنا اصبح اكثر من داك الشيء اللي كانت تاكل امي فاطمه وبابو شعيب. امي فاطمه وبابو شعيب كانوا تياكلوا اللحم مره في الاسبوع الا كلاوها وما كاينش عندهم فقر الدم. الان مسيو اي مدام تياخذوا اللحم او الدجاج او الحوت 2 مرات في النهار، في الغداء وفي العشاء، وعندهم فقر الدم، وعندهم نقص في الفيتامين دي، وعندهم نقص في الكالسيوم، وعندهم نقص في الزنك، وعندهم نقص في المغنيسيوم. علاش؟ هذا هو السؤال المطروح، وهذا هو اللي غادي نجاوبوا عليه من بعد الفاصل الاشعاري. الو علاش؟ بكل بساطه وبكل سهوله. واحد قال لي الاشعار ديالاش تيق. الو هذا مخلصين وقال الاشعار ديال قريبه، حيت كاين تيجي مخلص باش يجي، كاين اللي يخلص باش يجي، كاين اللي نتوما خلصتوا باش تجيو، كاين اللي يقدر يكون مخلصين هما باش يجي باش يقول فوريفر. ها تنضحكوا ها؟ حنا نحبوا ابدا. الو السياسه دابا داك الشيء اش كنت نقول؟ ما عقلتوش. ها اش كنت نقول؟ لا كنا تنهضروا على الاشهار ماشي على الامتصاص. الو علاش كاين الفرق؟ علاش هذوك الناس كانوا تياكلوا شويه وما كانش عندهم مشكل في الصحه ديالهم، وحنا تناكلوا بزاف عندنا مشكل في الصحه ديالنا؟ لان المشكل اللي عندنا الان ماشي مشكل ادخال، مشكل استفاده.
مبقيناش تنستافدو من داكشي اللي تناكل. تندخلو الجسم ديالنا ولكن الجسم ديالنا ما تيستافدش. علاش ما تيستافدش؟ لان هادوك لي ريسبتور اللي كاينين على مستوى الامعاء باش يقوموا بالعمليه ديال الامتصاص سواء ما كاينينش سواء كاينين وما بقاوش خدامين. وبالتالي انا نقول لكم ان المشكل اللي كيجي من بعد ما يبقاش مشكل السمنه، مشكل ديال الضعف. وربما راه بداو ديجا تشوفوه عييت تيقول لك عييت ما ندير ما خديتش ما درتش ما زدتش في الوزن. راه ما غتزيدش في الوزن الا ما قديتيش الامصار ديالك. فعلاش عطيتكم هذا الشيء كامل؟ باش نهضروا هذا معاود عام باش نهضروا على لي بروبيوتيك. الوغ لي بروبيوتيك الهدف ديالهم لوبجيكتيف ديالهم هو هذا، انهم تيقادوا لنا هذوك البكتيريا على مستوى الامعاء باش تولي عمليه الامتصاص تدار مزيان. انا بالنسبه لي شخصيا اي مكمل غذائي نصحتو به انا بالنسبه لي زيدوا معاه البروبيوتيك. وتيقول لك الله يرحمنا عاد يرحم والدينا خذوا البروبيوتيك. انا تنعطيكم نصيحه لله، واش تشوفوا ولا ما نعاودوش نتشوفوا؟ غتخلصي انتي العشاء غنتشوفوا على الحساب. انت تعطيني النمره من بعد في 06. دونك البروبيوتيك حاولوا دائما تستهلكوه وحاولوا تنصحوا به. علاش؟ لانه تيساعدنا على مستوى الامعاء باش يتقاد لنا المشكل ديال الامتصاص ويتقاد لنا حتى بعض المشاكل الاخرى اللي غادي نشوفوها. واش مفهوم؟ بلا ما نديروا الاعاده مزيان. محلولين في ولكن راه قلنا لك ما نديروش اعاده. الا تعودنا عليه ماشي مشكل، واخا تاخديه ماشي مشكل، حيت سي دي باكتيري اللي هما مزيانين بالنسبه للامعاء ديالنا. ولكن بطبيعه الحال راه ماشي تشرب البروبيوتيك باش تهضر مع تغسيل الفريد وقرعه المراد وغتقول ما دار ليا والو، راه ما غيدير لك والو. نقول لك انا من هنا باش نكونوا واضحين. خاص هادشي اللي غادي يكون راه خص يكون معاه واحد النظام غذائي خايب. يعني ماشي غتضرب نتايا تضرب الباطه ديال البروبيوتيك وتقول ما دار ليا والو، تجي تسولك تقول لي فاطر بتي با وغدير بالفريتو وهذا ونعشي بهذيك وهذاك. ما يمكنش. باش نكون واضحين هذه قاعده خصنا نديروها كاع في البريزونطاسيون كامله، حيت هادشي اللي غنهضروا عليه كله غيكون مصاحب بواحد النظام غذائي اللي هو مزيان. من بعد المكون الغذائي ولا المكمل الغذائي اللي تا تيسالي معايا هو هاد البواطه الصغيره. علاش؟ لان مصايب بجوج ديال المكونات اللي هما رئيسيين وضروريين ومفيدين. اباز ديال الشعير، صدقوني تنقسم لكم بالله العلي العظيم، نتوما قولوا الله اعلم. والله القسم كنا نعرفوا الفوائد اللي كاينه في الشعير، نشريوه ب1000 درهم من القنطار ولا ب 800 درهم من القنطار. كلوا الشعير ما الناس باقيين ما يعرفوش به. الوغ الفيل سوف بليس اباز دورج، اباز ديال الشعير الفرنسي هو لورج، وكاين معاه الزرع. اشنو كاين فيه؟ كاين فيه بزاف من هنا حتى الداخله ديال الالياف الغذائيه. هاد الالياف الغذائيه اشنو تدير؟ وحنا غادي نعاودو نرجعو ليها اشاك فوا. عرفتي كاين شي ناس ما مخلصينش واقفين هنا داخلين سالتين، والله القسم والله ما مخلصين واقفين هنا سالتين. Il y a des gens qui n'ont pas payé, ils sont là, ils n'ont même pas de chaise pour s'asseoir. Tu as de l'information. Il faut payer, monsieur, pour assister. Vous avez payé? Alors, هذا الفيسوغليس هو اللي غادي يرفع لنا من الفضلات ديالنا باش نخرجوا السموم. وهذه الالياف الغذائيه نعاود لكم بحال الحجايه. هذه الالياف الغذائيه تدير جوج ديال الادوار. جوج. انها تتنقل الاسهال. فين هو الاسهال؟ كفرتيها وليدي؟ المهم واحد بيعوا ليه او يشدوا عندهم بروبيوتيك.
هاد الالياف الغذائيه اشنو تدير باش تفهموها مزيان؟ الالياف الغذائيه تتنقي لنا الجهاز الهضمي ديالنا. بحالاش؟ نعطيكم مثال. النقطه الاولى، تخيلوا معايا بغيت نسيق هاد البلاصه هادي، خصني جوج الحوايج، كراطه والجفاف، ياك؟ متفق معايا؟ هادشي اللي تيديروا هادوك لي فيبر اليمونتير، اشنو تيديروا؟ تيكرطوا الوسخ اللي عندنا في المسار تيخرجوا على برا، اولا تيمصوا هذاك الوسخ وتيخرجوه على برا. هذا هو الدور ديال الالياف الغذائيه. هاد الالياف الغذائيه الجسم ديالنا ما تيخليهاش عنده، تتخرج في الفضلات. هاد الالياف الغذائيه تقي من مجموعه من المشاكل وتتشد تتلصق في هذاك السكر اللي زايد تتخرجوا على برا، وتتلصق في هذيك الشحمه ولا الكوليسترول اللي زايد وتتخرجوا حتى هو على برا. فهمنا؟ دونك باش نديرو الديتوكس، هاد الفيلتر غريز تيشد لنا كاع هذيك السموم وتيخرجها لنا على برا. داكشي علاش تناخدو منه جوج. علاش هذيك جوج؟ باش تلصق لنا السموم وتتخرجها، وهي اللي تتخلي لنا اننا نبداو نقصوا في الوزن في هذيك الوقيته ديال الديتوكس. علاش؟ حيت تيشد لنا شويه ديال السكر زايد وتيخرجو، تيشد لنا شويه الشحمه زايده وتيخرجها على برا، لان هذا هو الدور ديال الالياف الغذائيه او لي فيبر اليمونتير. تفهمنا؟ دونك شفنا شويه البروبيوتيك وشفنا الفيلتر غريس او الالياف الغذائيه. هذه الالياف الغذائيه مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا. الناس مثلا اللي ما تياكلوش الخضره بزاف خاصنا نعطيهم الفيلتر غريس لان عامر بالالياف الغذائيه. الناس اللي ما تياكلوش الخبز الكامل مثلا، وان كان الناس اللي ما تياكلوش الخبز الكامل ما عندهمش ياكلوا الخبز الابيض لان ما فيه حتى شي فائده. فهادو بجوج عندهم علاقه كبيره بالجهاز الهضمي. ملي تنقول الجهاز الهضمي فيه بزاف، ولكن خصوصا المعده والامعاء. فيلتر غريس والبروبيوتيك. نجيو دابا لولترالايت هو عباره، حيت هنا ما هضرناش على مكونات غذائيه طاقيه، ومن بعد نرجع لهذا الموضوع. هضرنا على دي بروبيوتيك وهضرنا على لي فيبر اليمونتير. لي فيبر اليمونتير ما تعطيوناش، ما تعتمدوش عليهم باش يعطيونا طاقه. هنا تيجيو عندنا بروتينات 100% نباتيه. اشنو الفرق؟ لان خصكم تعرفوا هذا الشيء هذا. اشنو الفرق ما بين البروتين النباتي والبروتين الحيواني؟ كاين اللي تيقول لك البروتينات الحيوانيه افضل، كاين اللي تيقول لك لا البروتينات النباتيه هي اللي افضل. الوغ كل واحد عنده لافونتاج وعنده لانكونفينيون ديالو، او لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديالو. اشنو هما لي زافونتاج ديال البروتينات النباتيه؟ لي زافونتاج ديال البروتينات النباتيه ان ما فيهمش كوليسترول. ملي تناخذ البروتينات الحيوانيه، اللحم مثلا فيه بروتينات حيوانيه فيه واحد شويه د الكوليسترول. البروتينات النباتيه ما فيهمش كوليسترول، وهذا الالترالايت فيه بزاف ديال الفيتامينات ديال المجموعه باء. وهاد الفيتامينات ديال المجموعه باء فيتامينات اللي هي مهمه بزاف بالنسبه للجسم ديالنا، وخصوصا بالنسبه للخلايا الدماغيه، وغادي نعاود نرجع لها من بعد. الوغ هاد الالترالايت شنو تيدير؟ تيحبس ليا الشهيه. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه تيساعدني باش نضعف. علاش؟ حيت باش نهضم البروتينات، حيت المكونات الطاقيه عندنا ثلاثه: البروتينات، السكريات والدهنيات. باش نهضم البروتينات تيخص الجسم يحرق طاقه من عنده باش يهضمها. تفهمنا؟ دخلتها الجسم ديالي غتهضم، خصها طاقه. الجسم تيجيب طاقه من عنده. الطاقه اللي تيحرق الجسم باش يهضم البروتينات كثر من الطاقه اللي تجي من هذيك البروتينات. ماشي بحال الدهنيات فيها الطاقه بزاف، البروتينات لا. وبالتالي فهذا داكشي علاش نعطيوه مع العشره الصباح وفي العشيه باش يمكن اننا نسدوا الشهيه. وبطبيعه الحال راه تنظن لكم هذوك الوراق ديال لي جيو ولا لي ميلك شيك اللي كنا صايبنا ديال كل واحد كيفاش يمكن نخلطوه. راه اون فوا غتاخذوا الباك ديتوكس نورمالمون راه عندكم هذاك لو فلاير كاين تماك. فهذوك لي ميلك شيك درناهم على حساب لا سيزون، كل سيزون غيكون عندها دي فلاير ديالها.
دونك هنا بالنسبه للديتوكس وبطبيعه الحال الماء 2 لتر ديال الماء في النهار. من بعد غنشوفوا الماء الساخن. دونك هذاك اللي هو النورمال